مثلا التليفون على الطاوله غندير فيديو غندير هما جوج ديال لي دونتيفريس كل الثمن ديال 1000 هذا كنتنا اليوم غنسوي تفاعل على البنت اللي حولت حيواناتها يطيروا. خليكم هذا أبو فلة، يلا خليكم مع الفيديو. هذه التلفزيون فيها اليوم راح نسوي خاطر نعاودكم قلت فيها شوف التلفزيون هذه. شوفوا انا عندي هذه مثل جورداني وحده ديفين هذه غندير فيها جوج. لا بروكادون هاد لاكيير هاد الزول اعتقد مليون ها تعبنا ثلاثي. المهم كملت كل اعمار صلاح بس باقي لي هذه اخر مهمه راح اسويها بعد المليون بس خلي شيء مهمه تعلمنا يعني شو اسوي لا ما دخل الغرفه جايه عرفت والله مره تعبت لا دابا عيطتني عليا. الحاجة أدخل بسم الله الرحمن الرحيم لا نبقى جاي عشان أغني ما هي فايدة الحين سلط علي يعني بس المهمة واحدة تكليج عندي أنا ليفل ماكس مستحيل أحد يفوز على التكليج بس خلينا ننتظرهم إذا جيت أشرح أوكي يلا ديكوان يلا بس واحدة خلود ليش ذكرت ايش كان اسمها دكتورة خلود أيوة دكتورة خلود يلا أوكي بسم الله يلا هذه رايد هذه فلاي